السلام عليكم, Azul fellawen. My name is Iskander Nekkaz, the son of Algerian presidential candidate Rachid Nekkaz. I'm introducing myself to you today to stress the importance of new leadership in Algeria. My father is a good and honest man, and I have known him not only as the candidate and patriot that you know today, but also as a caring father who has carried me and helped me grow to be the person I am today. I believe that Algeria is now going through one of the most crucial periods of its history. Its democratic electoral system has been abused for decades, as we have recently seen with the arbitrary modification of the constitution that targeted my father, attempting to prevent him from being a candidate for these important elections. Today, Algeria's constitution has been violated and abused to an even greater degree. The cancellation of the April 18th presidential elections is the single greatest threat to Algeria's democracy yet. Now, this has fostered a lot of serious discontent and could even foster violence, and the Algerian people definitely do not want that. The Algerian people have shown the entire world through their peaceful protests that we want a pacific conclusion to the dictatorship of Bouteflika to make way for the birth of a second republic that is truly democratic. We need to restore faith within our democracy. The whole world has set its eyes on Algeria and its people. It's time to make a change. I believe that my father can help in creating that change, along with the people of Algeria. Thank you. السلام عليكم. I leave you now with my father, Rachid Nekkaz. شكرا لك يا وليدي. السلام عليكم, Azul fellawen. الحمد لله راكم كاع بخير. على بالكم باللي هادو الايام اللي فاتوا صرا انقلاب دستوري في الجزائر، لان هذه الحكومه ما بغاتش يعني تخلي الشعب الجزائري يخير شكون يولي الرئيس الجمهوريه الديمقراطيه والشعبيه الجزائريه. هادو الناس اللي سميتهم مافيا تاع 40 سراق خافوا لو كان يخسروا هادو الانتخابات ويجي رئيس جديد اللي يمثل الشعب الجزائري، اللي يمثل الجزائر في الخارج، ويخافوا بلي نحاسبوهم. كما قلت لكم من 2014 ما نحاسبوهمش، فرنسا ما حاسبناهاش. هادو المافيا تاع 40 سراق راهم جزائريين مهما كان وما نحاسبوهمش. حنايا بغينا يعني نمدو صورة شابة تاع بلادنا في الخارج، وشفتوا باللي شبيبة جزائرية من 22 فبراير بينت العالم كامل باللي شبيبة سلمية ديمقراطية قانونية وحضارية، وهذه حاجة تفرحنا وتفرح الشهداء ربي يرحمهم اللي ماتوا باه الجزائر تكون حرة. على بالكم باللي الرئيس تاعنا سي عبد العزيز بوتفليقة ربي يرحمه ما بانش من 2012، وهذه المافيا تاع 40 سراق راه يستعمل الاسم تاعو والصورة تاعو. وعلى بالكم باللي كي كان وزير خارجية خدم مليح لبلادنا، وفي العهدة الأولى والعهدة الزوجة خدم ثاني مليح، ولكن من بعد مرض. أي واحد يقدر يمرض، وأي واحد كيزيد يجي نهارو ويموت. ماشي عيب واحد يقول باللي واحد مريض نقولوا الله يشافيه، ولا واحد يموت نقولوا له ربي يرحمه. على بالكم باللي كان رجال ونساء في هذه البلاد اللي قدروا يسيروا هذه البلاد، والحمد لله عندهم كفاءات اللي راهم في 48 ولاية واللي راهم في الخارج من الجالية الجزائرية راهم 7 ملايين ما شاء الله. هذا النظام فاسد هو اللي عدل الدستور في 2016 وقسم الشعب الجزائري على زوج، اللي راهم ساكنين في الجزائر واللي راهم ساكنين في الخارج. على بالكم بلي حياتي كاملة كانت في اوروبا، في الولايات المتحده. وسمعت وليدي يهضر باللغة الانجليزية ويوصل الرسالة تاعنا للعالم كامل، ولكن علمناه يعني القيام. هو مسلم كيما مو، وهي مرتي، مزوجين بالفاتحه، ماشي بالنسبة للقانون الجزائري، ولكن رانا في رهبة في هذو 20 سنة واللي فاتوا، والحمد لله. اليوم شفتوا باللي هذه الحكومة الفاسدة ما فهمتش يعني الرسالة تاع الشبيبة الجزائرية اللي راه ماهيش باغية باللي هذه الحكومة تزيد تسير البلاد، تزيد تكسر بلادنا وتكسر المستقبل تاع الشبيبة الجزائريه. ما بغاوش يفهموا يعني الرسالة تاع الشبيبة الجزائريه. واش داروا؟ بدلوا وزير الاول من احمد يحيى، ولينا مع نور الدين بدوي. هذا نور الدين بدوي كان وزير الداخليه. واش دار كي كان وزير الداخلية؟ دار لي تحت اقامه جبرية من 2016 حتى 2018. هذه اقامه جبرية غير قانونية. كيما درنا الاستمارات، كي شاف باللي الشعبية ما شاء الله والشبيبه الجزائرية دارت فيها ثقه، ثاني زاد دار لي تحت اقامه جبرية غير قانونيه. حبسنا كي كنا في تيزي وزو رايحين مدينة عزازقة، من بعد أقبو، جيجل، يعني منعنا باه نديرو الحملة باه نجمعو الاستمارات. هذا الإنسان ماهوش ديمقراطي، هذا الإنسان ديكتاتوري. شكون نائب وزير الأول؟ يسموه العمامرة. هذا الإنسان في 2017 منعني باه نرشح روحي الانتخابات التشريعية بالطريقة غير قانونية وغير دستورية. يعني هذو الناس اللي راهم باغيين يمثلوا الشعب الجزائري والجزائر، هذو الناس حتى واحد ما يدير فيهم الثقة، حتى واحد. الشعب الجزائري اليوم راه باغي رئيس لبان اللي يكون في وسط الشعب، اللي يزور 48 ولاية، اللي يزور 1541 بلدية، اللي يمثل الشعب الجزائري والجزائر في الخارج، يستقبل رؤساء واللي يروح لهم في أمريكا، في أوروبا، في آسيا، في إفريقيا. اليوم على بالكم هذه الجزائر ولات كيما الغلم بلا راعي، والشعب الجزائري وبلاد الشهداء ربي يرحمهم يستاهلوا الرئيس اللي يمثل الشعب، اللي مد نظرة جديدة للشبيبة الجزائرية وللشعب الجزائري. شفتوا باللي هذا النظام فاسد ما احترمش الدستور اللي هو اللي عدله في 2016. هذا النظام فاسد منع الشعب الجزائري ما يخير الرئيس تاعو، وهذو الانتخابات تاع 18 افريل على بالكم يكونوا العرس ديمقراطي، هما ما بغاوش باللي يكون عرس ديمقراطي في البلاد. الشبيبة الجزائرية مدت صوره شابه للشعب تاعنا وبلادنا في الخارج. يجب ان هذه الحكومة الفاسدة تستعقل وتخلي الشعب يخير شكون يولي الرئيس نهار 18 افريل بالطريقة السلمية، بالطريقة قانونية، بالطريقة ديمقراطية، وبالطريقه حضارية. ولو كان هذا النظام فاسد اللي ما يحترمش الدستور، اللي ما يحترمش الشعب الجزائري والدم والشهداء ربي يرحم، من السمانه يعني من الخميس الجاي نعطي موعد الشبيبة الجزائرية، نعطي موعد الشعب الجزائري باه نكونوا اليد في اليد، نروحوا للمراديه بالتمر. وعلى بالكم بلي التمر هو الرمز الجزائر، الرمز الجنوب الجزائري، ونروحوا نشربوا لاتاي في المراديه ونبنوا الجمهورية الثانية. كي نكونوا فما ان شاء الله الجمعة من بعد صلاة الجمعة على الساعة 3 ان شاء الله نديرو كيما اب الجزائر سي فرحات عباس ربي يرحمه. على بالكم في 58 هو اللي كان الرئيس الحكومة مؤقتة، وخدعوه في 62. على بالكم باللي هذا الانسان اللي كان يمثل الجزائر، اللي كان يمثل الحزب الافلان في الوقت الثورة، خدعوه وكان هو الديمقراطي تاع الصح، ومسكين. 18 سنة وهو تحت إقامة جبرية غير قانونية في الصحراء ومن بعد في الجزائر. يعني هذا النظام فاسد خدع كاع ولادو، خدع كاع الناس اللي كانوا عندهم الروح الوطنية. وإن شاء الله لو كان ما يستعقلوش هذو الناس اللي راهم يمثلوا الجزائر، اللي راهم يخدعوا الشعب الجزائري والجزائر، الجمعة إن شاء الله نهار 22 مارس على الساعة 3 نبدو إن شاء الله مع الناس اللي عندهم الروح الوطنية وكفاءات حكومة مؤقتة اتحاد الوطني إن شاء الله، بالطريقة السلمية، بالطريقة الديمقراطية، بالطريقة حضارية، بالطريقة وطنية، باه يعني نمدوا الصورة الشابة تاع الشعب الجزائري وتاع الجزائر في الخارج. حنا ما راناش سوريا، حنا ما راناش ليبيا، حنا الجزائر، وولاد العربي بن مهيدي وولاد حسيبة بن بوعلي ربي يرحم. وهذو الناس اللي يقولوا في الإعلام بلي راني مهرج، على بالكم بلي كي كان عندي 28 سنة درت كتاب مع الرؤساء الكبار في العالم، الرئيس الأمريكي بيل كلينتون، رئيس ألمانيا إيرهارد شرودر، رئيس طلياني ماسيمو داليما، رئيس فرنسي جاك شيراك، رئيس إنجليزي توني بلير، رئيس كندا جون كريتيان، ورئيس الحكومة تاع اليابان كايزو أبوشي ربي يرحمه اليوم. هادو الناس اللي راهم يقولوا بلي ما عندناش برنامج، شوفوا الصفحة الرسمية تاعنا وشوفوا بلي حنا نخمو على كل مجالات في بلادنا، مجال اقتصادي، مجال ثقافي، مجال اجتماعي، مجال سياسي، باه يعني نمدو صورة جديدة مع نظرة جديدة للشعب الجزائري. يا الشعب الجزائري بارك الله فيكم، ابقوا سلميين، ابقوا ديمقراطيين، ابقوا قانونيين، وابقوا حضاريين، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم وليدكم سعيدة. تحية الجزائر والله يرحم الشهداء. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والتعليق، ولكي يصلك كل جديد اشترك الآن.